فأولا أوجه الدعوة إلى الأستاذ الأديب الكريم فضيلة الشيخ أنوار أحمد القاسمي حفظه الله تعالى ورعاه، فليتفضل ويلقي كلماته الطيبة. الحمد لله الذي خلق الإنسان وحلاه بالنطق والبيان، والصلاة والسلام على خير الأنام وعلى آله وأصحابه الذين اتبعوه بإحسان. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: تعلموا العربية وعلموها الناس، فإنها لسان الله تبارك وتعالى يوم القيامة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. استاذی العطوف الشیخ المفتی حبیب اللہ النعمانی، حبیبنا وحبیب جمیع الانسان فی هذه المنطقة، واصدقائی البررہ، طلابی العزیز، قد قدمني الشيخ نصير حفظه الله ورعاه بألفاظ حقيقة لا أستحق بتلك الألفاظ البليغة، فقد قمت أمامكم في خجل أيها الطلاب. اليوم العالمي للغة العربية، ما هو اليوم وما مقصده لا أعرف قبل أسبوعين، وحينما لقيت الشيخ نصير حفظه الله فسألته عن هذا اليوم، فأوضح ووضح وبين أمامي هدف هذا اليوم العالمي للغة العربية. فقد عرفت وحصلت عليه أن هذا اليوم هو اليوم الذي تحتفل الدول العربية حول هذه اللغة الحبيبة. فجئت للمشاركة هذا الحفل الكريم لأني مولع بهذه اللغة. قد تعلمت هذه اللغة ودرست شيئا. لست بأديب ولكني مولع بهذه اللغة، ولي مناسبة سعيدة، ولذا قمت أمامكم كي أوجهكم إلى أهمية هذه اللغة السامية.
قد أوضح أمامكم طلاب أهمية هذه اللغة ومعلوم لدينا أن اللغة العربية لغة الكتاب والسنة منذ أن انطلقت على لسان العرب من ولد قحطان، وكانت لديهم محل العناية والاهتمام، فكان لها وزن واعتبار قبل بزوغ الإسلام، إلا أنها كانت محصورة في جزيرة العرب فحسب. وعندما طلع فجر الإسلام وأشرقت شمسه على الدنيا ونزل القرآن الكريم بتلك اللغة على قلب خير البشر عليه ألف ألف تحية، فازدادت حيوية وقداسة، وازدادت نشاطا وقبولا، وازدادت شيوعا وشمولا. أيها الطلبة، لا شك أن للغة العربية اتصالا قويا بالدين الإسلامي، وأن معرفة الدين كما أنتم تعلمون موقوفة على تعلم اللغة العربية، فكان الحصول على هذه اللغة من الواجبات. فالغرض المنشود من تعلمها واكتسابها واحتفالها هو فهم كتاب الله الخالد وإدراك معانيه، ثم العمل بما فيه من الأحكام وإبلاغها إلى من لا يعرف. ولكن أيها الطلبة، لن يحصل هذا الهدف السامي ولن يتم هذا الغرض المنشود إلا عندما تنال هذه اللغة تمام نصيبها من العناية والاهتمام. فنظرا إلى أهمية اللغة العربية قد أسست مؤسستكم، فأقدم هنيئة حارة إلى مؤسس هذه المؤسسة، فهنيئا لك يا أخي، وأدعو الله سبحانه وتعالى أن يكلل وتقبل منكم مجهوداتكم ومساعيكم حسن القبول. أيها الطلاب، إليكم أن المهارة والبراعة لا تحصل إلا أن تكونوا بارعين ومصلحين بهذه اللغة الكريمة. والمهارة والفضيلة لا تحصل بدون الحرص وبدون الطموح، فعليكم أن تتمتعوا بقدر كبير من الطموح وحرص بالغ صادق منكم،
بدون الحرص وبدون الطموح. الدنيا كلها لو اجتمعت والدنيا تريد أن تهبكم شيئا وتكسبكم مهارة وتجعل منكم إنسانا ذا كفاءة وذا مهارة ينفع نفسه وينفع الناس ويترك بصمة على جبين التاريخ كما ترك مؤسس هذه المؤسسة بصمة على جبين التاريخ، ويحفر اسمه في سجل الخلود لعمل جميل أنجزه كما حفر مدير هذه المؤسسة اسمه في سجل الخلود. لو اجتمعت الدنيا أن تصنع منكم لما استطاعت الدنيا بحال إلا إذا أعنتموها بحرص صادق منكم يجعلكم تهتمون به كل وقت وتحلمون به كل لحظة وتجعلونه شغلكم الشاغل وهمكم الأول. أيها الطلاب، إنه لكي يكون الإنسان ذا بال لا بد أن تكون لديه رغبة جامعة في إعداد نفسه وتحضير ذاته وصقل مواهبه الكامنة، وأن يكون متمتعا بقدر كبير من الطموح الذي يدفعه أن يهتم باقتناص النجوم واعتلاء مقعده لدى الثريا، ولا يقتنع بنيل منزلة يشكو محاولها التقصير والتعب. أيها الطالب، عليك أن تمتع بالطموح والحرص، وكن متعلما يتعلم بنفسه، وكن مؤهلا متلقيا التدريب بشخصك. أيها الطالب، كن تلقائيا بإرادتك، وكن أوتوماتيكيا بطموحك ورغبتك، تكن شخصا لائقا وفائقا بأسرع وقت وبأخف كلفة وأقل جهد إن شاء الله. فهمتم؟ أيها الطلاب تفهمون؟ أيها الحفل الكريم، قد سرني كثيرا قد شاهدت بأم عيني نشاطات وفعاليات ونظامكم واحتفالكم بأم عيني، قد شاهدت ورأيت، فأستطيع أن أصرح بلا مبالغة بأن هذه المؤسسة وهذا المعهد معهد فريد من نوعه، هذا معهد فريد من نوعه يلعب دورا بارزا وملموسا في نشر اللغة العربية، ولا يزال يلعب دورا بارزا في تحقيق أهدافه وبث الشوق والرغبة في نفوس الطلاب ونفوس الأجيال.
أعجبني كثيرا بكافة برامجه العلمية ونشاطاته الثقافية. فالمعهد يتقدم نحو الأمام، فأدعو الله سبحانه وتعالى أن يتقبل مساعيكم وأن يكلل هذا المعهد بكل ما يتمنى مؤسس هذه المؤسسة. وأخيرا أقدم الشكر الجزيل إليكم أن أتحتم لي فرصة ذهبية للمشاركة في هذا الحفل الكريم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.